مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة أخرى من برنامج في الصميم. في هذه الحلقة نستضيف الأستاذ الحسن حداد، الوزير السابق وكذلك عضو المجلس الوطني في حزب الاستقلال. أستاذ أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، شكرا جزيلا. كنشكرك على تلبية الدعوة، تنرحب بك في البرنامج. وبطبيعة بحكم أنك رجل سياسي وكذلك خبير اقتصادي، فاحنا غادي نزوجوا في الحوار ديالنا ما بين السياسي وما بين الاقتصادي. كمدخل لابد نرجعوا شويه وندويو على المشهد السياسي والحزبي في المغرب. كنعرفوك انت كنتي واحد المناضل في حزب الحركه الشعبيه، وفي 2016 في الانتخابات كنتي التقلتي لحزب الاستقلال. هذه 3 سنوات وانت الان في حزب الاستقلال، في حزب المعارضه، يعني انتقلتي، كنتي وزير في الحركه الشعبيه في الاغلبيه وانتقلتي للمعارضه، يعني زوجتي ما بين الاغلبيه والمعارضه في ظرف قليل. كيفاش ممكن تقول لنا اولا التقييم الاولي ديالك ديال المشهد السياسي في المغرب في هذه الفتره هذه ديال هاد 3 سنوات من الانتخابات الان؟ وفي الحقيقة إلا نظرنا للمشهد السياسي في المغرب تتميزوا واحد 2 ولا 3 الميزات. أولا هناك يعني واحد النوع من الضبابية في الأدوار ديال الأحزاب السياسية. هناك أحزاب موجودة في الأغلبية وتمارس دور المعارضة. هناك أحزاب كذلك موجودة في المعارضة ولكن لها علاقات بشكل أو بآخر مع الأغلبية. هذه المسألة الأولى. والمسألة الثانية وهو أن هناك صراعات هامشية ما بين الأحزاب اللي هي كتخلي يعني أنه القضايا الأساسية بالنسبة للمواطنين يعني هامشا لكي تتصارع، خصوصا أحزاب موجودة في إطار الأغلبية. والمسألة الثالثة نرى يعني أنه هناك واحد النفور يعني من الشارع وكذلك من الرأي العام وشرائح مهمة من المجتمع مما هو سياسي. وهذا كذلك مسألة مقلقة، يعني لا بالنسبة للمستقبل ولا بالنسبة للحاضر، يعني أنه ليس هناك اهتمام كبير جدا بما يجرى في البرلمان كما كان في السابق. هناك يعني واحد النوع من الفتور في العلاقة مع السياسيين، هناك واحد النوع من النفور في العلاقة مع البرلمان إلى غير ذلك، نفور مع السياسيين كثير. وهذه مسألة يعني غير يعني أنا ما تنظنش تبشر بغد مهم جدا بالنسبة للسياسة. كنا واحد الفترة أنه قضيناها أنه الشباب كينخرط وأنه الشبيبات كانت يعني فاعلة في الحقل السياسي منذ سنوات يعني قليلة جدا، منذ بداية العشرية الأخيرة إلى غير ذلك. ولكن الآن نجد يعني نفور كبير جدا، نجد أن الشباب لا يساهم أكثر، لا نجد يعني انخراطات كبيرة جدا بالنسبة هذا بشكل عام يعني ما يجرى. وأنا أظن أن هذه أمور يجب أن والمسؤولية كترجع فيها أنا أظن إلى مسؤولية السياسيين أنفسهم، لأنه دخلوا في خطابات شعبوية، في صراعات سياسوية، في صراعات انتخابوية قبل الأوان. وهذا هو اللي فوت يعني أنه الأمر علينا باش يمكننا نناقشوا القضايا الأساسية بالنسبة للوطن. طيب، قلتي واحد المسألة اللي مهمة، هي الغموض في الخطاب السياسي حتى لدرجة ما بقيناش كنعرفوا شكون هو الحزب المعارض وشكون هو الحزب اللي في الأغلبية، واختلطت الأدوار. شنو اللي كيجعل مثلا حزب في المعارضة أنه يتبنى في بعض المواقف وبعض القضايا خطاب ديال الأغلبية، في بعض الأحيان يدافع عن المواقف الأغلبية أكثر من الأحزاب الأغلبية؟ لا، هو مثلا أنا إلا عطيت غادي نرجعوا لحزب الاستقلال، يعني احنا بالنسبة لنا لسنا معارضين يعني 100%، يعني لكل القضايا. كاين قضايا اللي فيها مصلحة الوطن لمصالح عليا، مصالح المواطنين، هذه قضايا لا نعارض فيها بل نصوت مع الحكومة بالنسبة لها. هذه مسألة. لا، الحديث عن القضايا الوطنية والقضايا الكبرى هذه فيها الإجماع، وحتى قضايا يعني اللي هي اقتصاديه واجتماعيه اللي تتبان لنا بانها مهمه، ولكن وتعكس فكرنا، تعكس الفكر ديال حزب الاستقلال، تعكس كذلك يعني التصور ديالو. الا كانت يعني اننا نصوت معه، اذا لسنا يعني معارضين بشكل دغمائي. ولكن هناك انا اللي تنشوف انه اللي اساسي واللي ربما خصنا اننا نتجاوزوه انه وجود الاغلبيه، وفي اطار الاغلبيه هناك من يعارض من داخل الاغلبيه، هناك من يعارض سياسه يعني تقوم بها الأغلبية ويعارضها في البرلمان أو يعارضها في اجتماعات حزبية. هذه هي الإشكالية. أما بالنسبة للمعارضة أنها في بعض الأحيان أنها تصوت مع الحكومة، أنا تنظن هذا يجب أن يحسب للمعارضة. ماشي دائما، وغادي نعطيك نماذج، ولكن نبغي نرجع لهذه القضية اللي قلتي أن الأغلبية تستعمل الخطاب المعارضة يمكن حتى في البرلمان. لا، احنا دابا في هذا البرنامج نسمي الأشياء بمسمياتها.
واش كتقصد حزب مثلا العداله والتنميه في بعض العداله والتنميه، التجمع الوطني للاحرار مثلا، انهم يتفقون على سياسه معينه، ولكن يكون مثلا تجمع ديال مثلا ديال التجمع الوطني للاحرار ويعارضون هذه السياسه. هذا ما وقع مثلا بالنسبه للتجار، مثلا مساله الاشكاليه ديال التجار والفاتورات. كذلك انه هناك مثلا بالنسبه ملف المحروقات مثلا، هناك يعني هذا يعني فيه تعارض في اطار الاغلبيه بنفسها. انا تنظن هادو امور، يعني انا لا اؤاخذ هذه الاحزاب قدر ما تنقول بانه هذه الامور هذه عدم الوضوح، انه الاغلبيه تتحمل مسؤوليتها كامله لانها تدبر الشان الحكومي، ولان باش تعطي واحد يعني واحد النوع من الوضوح بالنسبه للمواطن. انا تنظن هاد لاعب الادوار داخل الحكومه وخارج الحكومه وفي الحكومه وفي البرلمان وتلعبوا هذه الادوار، انا تنظن ليست في صالح البلاد ولا في صالح الاغلبيه ولا في صالح مثلا السياسه بشكل عام، لان كنا تنتكلموا على الحقل السياسي. نعم. مازال ما دخلناش في هذه الامور. طيب حنا في هذا الغموض هذا، هو كنتذكروا في فتره 2016 و2017 ديك فتره البلوكاج الشهيره، خلقات واحد نزعه ديال العزوف بالنسبه للمواطنين، لان شفنا في شبكه التواصل الاجتماعي كانت واحد الغضبه شعبيه حول الحياه السياسيه. صحيح. اليوم وحنا كنستعدوا للاستحقاقات القادمه، كيفاش يمكن لنا نعاودوا نرجعوا الامال والثقه لهذه الكتله الناخبه؟ لان كنذكروا اخر انتخابات كنا نزلنا في نسبه المشاركه، والتخوف الكبير حنا ملي كنشوفوا السياسيين وتنتحدثوا معهم، التخوف الكبير اللي كاين اليوم هو ان تكون نسبة قياسية متدنية المشاركة في الاستحقاقات القادمة. كيفاش نعطيهم الثقة؟ هذا محتمل، ولكن كاين واحد التراجعات اللي وقعت في السنوات الأخيرة بالنسبة للعملية الانتخابية يجب أن نتجاوزها. أنا تنظن كانت هناك إشكاليات كبيرة جدا بالنسبة للانتخابات الجماعية وخصوصا انتخابات الجهة في 2015. يعني كانت واحد النوع من الضغط وواحد النوع من يعني محاولة أنه الجهات تعكس امور اللي ما كايناش في الواقع. هذه اشكاليه. 2016 عرفنا التجاوزات اللي وقعت في 2016، سواء بالنسبه لاستعمال المال، سواء بالنسبه لاستعمال السلطه الى غير ذلك، والبلوكاج كذلك وما دار حوله المده اللي خداها. هادو ثلاثه ديال العوامل جعلت بان الناس ينفرون مما هو سياسي. نعم. ما هو انتخابي. انا تنظن الانتخابات المقبله يجب ان نتجاوز هذه المساله، ولكن باش نتجاوزوها خاص هذه العوامل تنتفي. هذه العوامل تنتفي. انا تنظن انه واش انت فاعل سياسي واش كيبان لك بان هذه العوامل ما غلقوهاش عاود في 2021؟ انا تنظن انه يجب ان يكون كان واحد الاجماع تيكون يعني وعملناه في 2007 وعملناه في 2011 اجماع على واحد النوع من الاخلاقيات العمل فيما يخص الانتخابات. يعني كان هناك سهر، وكان هناك يعني تجند ديال الاحزاب السياسيه كلها، وكان تجند ديال القضاء الى غير ذلك باش تجاوزنا يعني الممارسات اللي كانت قديمه. هاد الامور هذه خصنا نرجعوا لها، انه يكون بعد اولا اتفاق بانه يجب ان تكون الانتخابات نزيهه بدون تدخل المال وبدون تدخل السلطه. هذه المساله الاولى. والمساله الثانيه يجب ان تكون يعني بواحد الشفافيه كبيره جدا فيما يخص تدبيرها وفيما يخص الحكمه ديالها. اساسي هذه المساله باننا كلنا غادي نعملوا عليها. والمساله الثالثه وهو انه خصنا نلقاو ميكانيزمات ديال يعني انه اذا كان هناك خروقات ولا كان هناك يعني خروج عن القواعد ديال اللعبه انه يتم التدخل في حينه باش نعطيو هادو. خصها ضمانات تعطى من طرف الحكومه وكذلك من طرف الاحزاب السياسيه مجتمعه بانه الانتخابات ستكون تعكس الاراده الشعبيه. الا بغينا انه يرجع واحد الثقه ورجع هذه المساله ديال الثقه في المواطن. ضمانات الحكومه كافيه؟ ما الحكومه هي فاعل، هي غتدخل العمليه الانتخابيه. انا تنظن انه ضمانات يجب ان تكون من الحكومه، يجب ان تكون من الاحزاب السياسيه مجتمعه. لان واحد الوقت كنا كيجتمعوا الاحزاب السياسيه على مستوى وزاره الداخليه ويتناقشون في هذه القضايا، وتكون يعني ضمانات مشتركه يعني ما بين الحكومه وما بين الداخليه وما بين الاحزاب السياسيه على ان هي هذه قواعد ديال هذه يجب ان تكون. انا لا اشكك في الانتخابات المقبله، ما تنقولش بانه ستكون فيها، ولكن تنقول بانه يجب ان نستعيد الثقه باش نقولوا راه وضعنا ميكانيزمات باش ما يمكنش انه توقع يعني بعض التراجعات اللي وقعت في 2015 و 2016. طيب في هذا الخضم هذا كامل كاين حزب الاستقلال اللي انت كتنتمي ليه، وهو فاعل اساسي في الحقل السياسي المغربي وحزب وطني تاريخي. اليوم حصل فيه واحد الانتقال ما بين فتره حميد شباط اليوم فتره نزار بركه، هما كما كنقولوا اسلوبين مختلفين تماما. كيفاش نتوما في حزب الاستقلال كتعيشوا هذا الانتقال؟ هو انتقال اللي كيتطلب يعني اللي يتطلب واحد الذكاء جماعي مهم جدا،
وتطلب واحد المقاربه اللي هي مقاربه ديال الجمع الشتات ديال الاستقلاليين، وتطلب واحد المقاربه ديال انه يجب ان نكون حزبا مسؤولا ومعارضه مسؤوله، وكذلك يعني انه يجب ان تكون هيكله ويكون حزب المؤسسات. هاد المسائل هادو يعني امور اللي خدات وقتها، خدات الوقت ديالها، لانه كان المؤتمر الوطني اللي تم فيه، وكان يعني كان في صراع مرير اللي كان ما بين الأجنحة إلى غير ذلك، باش وصلنا لأنه صراع صحي اللي هو مهم جدا، وكان ممكن أنه يكون أكثر من الديمقراطية الحزبية. وصلنا أنه يكون انتخاب ديال السي نزار بركة، ولكن الانتخاب ديالو مع اللجنة التنفيذية اللي هي فاعلة وتجتمع كل أسبوع كل ثلاثاء وتتداول في القضايا الأساسية، هذه مسألة مهمة. كان كذلك المجلس الوطني اللي تمت الهيكلة ديالو كبرلمان الحزب اللي هو كيعمل يعني في القضايا الاستراتيجية إلى غير ذلك. والآن منذ هذاك الوقت الآن راه تتم الهيكلة على مستوى جميع الأقاليم. راه الحزب الوحيد اللي عنده تواجد على مستوى المغرب كله هو هذا، الحزب اللي عنده تواجد على مستوى البوادي المغربية والمدن المغربية بكاملها هو هذا. إذن كان هناك يعني خلايا اللي هي كانت واقفه، كان هناك يعني انه فروع اللي هي كانت مجمده، كاينين الناس اللي كانوا محبطين الى غير ذلك. الان العمل اللي كتقوم به القياده وكيقوموا به يعني كالمسؤولين كذلك على المستوى المحلي وعلى المستوى الجهوي، وهو اعاده لم هذه، وكذلك انه القيام باعاده هيكله ديال الحزب، لان هذه هي الاساس بالنسبه لاعاده البناء تتطلب الشيء من الوقت، وهذا يعني طيب هذه اعاده البناء هذه الان وحنا في 2019 على بعد سنتين من الاستحقاقات، يمكن نقول فين وصلت؟ واش متقدمه واش متاخره؟ اعاده البناء متقدمه، ولكن هذا لا يعني باننا لا نفكر في قضايا الوطن، ولا نفكر كذلك في الانتخابات المقبله، ولا نفكر في تحمل المسؤوليه اذا نجحنا في الانتخابات. هادو يعني كذلك امور يعني نتعامل معها، لانه العمل اللي تنقوم به في اطار المعارضه ماشي المعارضه اللي فقط من اجل المعارضه، العمل تنقوم في المعارضه في 3 ديال الشعارات اساسيه: معارضه مسؤوله، يعني انه ما يمكن لنا نعطيو الا المعطيات الحقيقيه، ومعارضه كذلك بناءه، يعني بناءه انها كاين مصلحه الوطن وكاين مصلحه المواطنين يجب ان تغلب على المصالح الحزبيه، وكذلك انها معارضه متواجده على مستوى البرلمان، متواجده على المستوى الوطني، متواجده. اذا هذا العمل تنقوم به على مستوى الفرق البرلمانيه ومستوى معارضه مسؤوله. يعني مثلا الى جات اليوم الحكومه او الاغلبيه بواحد المقترح اللي هو كيبان يعني ناجع، صوتوا عليه بدون عقد، صوتوا عليه بدون اشكاليات وصوتنا عليه. هناك يعني قوانين اللي بان بانه الحكومه تجاوبت مع التعديلات ديال الفريق الاستقلالي، صوتنا لصالحه. هناك يعني قوانين اللي اتت واللي هي تنظن بان في مصلحه المواطن وفي مصلحه الوطن، نصوتوا عليها. اذا هذه ولكن معارضه مسؤوله كذلك ما كنعطيوش ارقام اللي هي خياليه، ما تنقولوش حوايج اللي ما كايناش، ما تمشيوش اننا يعني نهولوا من الامر، وما كنقولوش يعني انه العام زين، تنقولوا ها هي الواقع وها الحقيقه، وتنعطيو مقترحات. حنا راه فاش كان الاشكاليه ديال المحروقات حنا قلنا عمليه تسقيف، وطرحنا كيفاش نعملوا عمليه تسقيف، وطرحنا حتى كيفاش اننا نمولوا هذه المساله ديال تسقيف المحروقات. عندنا يعني مقترح بالنسبه، قلنا بانه يجب تعديل لقانون الماليه من اجل اننا نوصلوا لهذه المساله. اذا عندنا مقترحات عمليه بالنسبه للحكومه اللي كنقترحوها وتنقولوا ها هو التصور ديالنا. اذا لسنا نعارض من اجل المعارضه، نعارض من اجل ان نفعل ان يكون لنا يعني تاثير على الفعل السياسي. طيب في المستوى حزب الاستقلال معروف كيقولوا بانه ماكينه انتخابيه، لانه علاش ماكينه انتخابيه؟ لانه عنده الفعاليات ديال المفتشين، عنده كيف ما قلتي انتشار واسع، وعنده تجربه كبيره في العمليه الانتخابيه. هاد المنظومه واش غتمكنوا انه يسترجع المكانه ديالو؟ لان كان في الاستحقاقات الاخيره كان بعيد عن المكانه اللي كيستحقها حزب وطني كبير وعنده تاريخ طويل كحزب الاستقلال. واش في 2021 نتوما متفائلين انكم غتسترجعوا هذه المكانه؟ نحن متفائلون، ولكن يجب ان نعمل. نحن متفائلون باننا غادي نسترجعوا المكانه ديالنا، ولكن علينا ان نعمل. لهذا راه دابا السيد الامين العام مع اللجنه التنفيذيه مع البرلمانيين نجوب المغرب بكله باش يمكن لنا ان نتواصلوا مع المواطنين، او نتواصلوا مع المناضلين اولا، ونتواصلوا مع المواطنين باش يمكن لنا اننا نحيوا ذاك الرابط اللي موجود مع القواعد، باش يمكن لنا اننا نشتغلوا نوصلوا لهذيك. ولكن حنايا دابا انا الاشكاليه اللي مطروحه لي بالنسبه لهذا السؤال هذا، نحن متفائلين ومتواجدين، وما اننا كنناضلوا يوميا الا راه حنا متفائلين، ولكن انا
فاش نشوف احزاب ديال الاغلبيه تيقول لك كلشي يتكلموا على 2021 بحال ما كاين لا 2018 لا 2019 لا 2020، هذا يقلقني، تيقلقنا. علاش تيقلقكم هادشي؟ لا تيقلقنا. ودابا سيدي ديروا لنا بعدا شنو هو، علاش انتخبوكم المواطنين؟ انتم متواجدين في الحكومه، ذكروا لنا علاش كديروا دابا، وراه الا اشتغلتوا مزيان راكم غتوليو وغتوصلوا داك اللي بغيتوا في 2021. اللي بغى يوصل رئيس حكومه غيوصل، واللي بغى، ولكن اشتغلوا لنا دابا. راه كاين قضايا المواطنين دابا، ولا التراشق حول من سياتي الاول في الانتخابات ديال 2021، ونسينا القضايا الاساسيه بالنسبه للمواطن. راه كاين قضايا اساسيه مطروحه يعني اللي هي مصيريه، هذه المساله ديال التعليم، مساله ديال التعاقد، مسائل مهمه طيب جدا. هاد المواضيع هذه في الحقيقه، لان هاد الاحزاب اللي قلتي في الاغلبيه هما اللي اليوم عندهم المسؤوليه، تتبقى مسؤوليتهم، ولكن مساله شرعيه ان حزب في المعارضه يوجد راسو باش يرجع، لان الهدف هو الانسان يسير، هو الحزب يسير، هذا مشروع. فانتم قلتي انكم متفائلين. طيب شنو هي الاليه اللي كتغذي التفاؤل؟ شنو الوسائل اللي غتجعلكم انكم تجيو الاولين ولا تجيو من الاولين؟ انا تنقول بانه مشروع انه حزب ديال المعارضه يقول لك انا في 2021 غادي ننجحوا غنكون الاول، هذا هو ولكن اللي بالاغلبيه خصو يعطينا بعد النتائج ديال العمل ديالو. هذا هو اللي بنقول لك. ولكن نحن لماذا متفائلين؟ اولا ولكن يعني بلا ما يعطيك النتائج ديالو راه باينه في الميدان، كاينين الهيئات الاحصائيه. مازال عامين ونص. ايه صحيح، مازال عامين ونص في نفس الولايه. صحيح. ونتكلموا على هذه الامور هذه، راه نتكلموا على هذه العامين ونص شنو عملوا الاحزاب ديال الاغلبيه، ونوصلوا ل 2020، وذاك الوقت يمكن لنا نتكلموا. طيب نبقاو في حزب الاستقلال، ولكن نبقاو في حزب الاستقلال. بالنسبه لحزب الاستقلال، انا لماذا انا متفائل؟ ولماذا احنا في حزب الاستقلال متفائلين؟ اولا لان لمينا الشمل، يعني هذوك رعب الصدع، لانه وضعنا الان يعني امانه عامه، وضعنا على راسها شخص اللي هو معروف الميزات ديالو، لا هي العلميه ولا الاكاديميه ولا الشخصيه ولا كذلك حتى الالتزام. اذا الشمل ما بقى فيه لا بلا هوده لا، كل شيء يعني كل شيء مجموع. ووضعنا كذلك انه الهيكله يعني مستمره، والان يعني كنا فقط في تادله في بني ملا الخنيفره، وزرنا ازيلال وخنيفره وبني ملا الى غير ذلك، تنشوف بين الهيكله غاديه بشكل كبير جدا. وانا تنعيشها لان انا ولد خريبكا، ولد الاقليم خريبكا بالجعد وتزم، يعني الهيكله في تقريبا يوميا. اذا هذا كذلك يبشر بالخير. المساله الثالثه وهو انه عندنا تصور اللي هو لكيفيه يعني التعامل مع القضايا الاساسيه بالنسبه للمواطنين. عندنا تصور، وتصور دقيق، ماشي تصور يعني فقط يعني انه رؤوس الاقلام، عندنا تصور دقيق للقضايا الاساسيه. هذه مساله اخرى. وانا تنظن، وهذا المسوه انا في الشارع ولا المسوه كذلك في التعامل مع كثير من المواطنين والمسؤول الاستقلاليين، هناك مصداقيه. يعني العمل اللي قمنا به الآن منذ سنتين، لا في إطار البرلمان ولا في إطار إعادة الهيكلة ديال الحزب، بانت المصداقية ديال حزب الاستقلال. حزب ليس شعبويا، حزب ما تيقولش لك غادي نهزوا البحير على ظهور الجمال، حزب ما تيقولكش بأنه راه كل شيء سوداوي في المغرب، وحزب كذلك اللي هو مسؤول وعنده يعني حلول اللي هي كذلك موضوعية اللي يمكن له يتعامل معها مع قضايا الشعب. هادو مسائل اللي كتعطينا التفاؤل بالنسبه باننا في 2021. طيب انا نمشيو لبعض الامور العمليه باش نوضحوا للمواطنين ولا المستمعين المشاهدين اللي كيتبعونا يفهموا شويه حزب الاستقلال علاش تيوجد. وغادي ندوزوا للقبعه الثانيه ديالك كخبير اقتصادي، وانت كنتي الفتي مؤخرا كتاب حول ما بين السياسي والتنموي، وهنا نبغيك تحدث لي شويه على تصور حزب الاستقلال على النموذج التنموي الجديد اللي هو اصبح اليوم موضه وكل شيء كيدوي عليه، وحنا عارفين بانكم رسلتوا المشروع ديالكم. ففي دقيقه ونص نبغيو نعرفوا شنو هي الركائز ديال هذا المشروع ديال النموذج التنموي الجديد، كيفاش حزب الاستقلال كيشوفه. انا تنظن انه الاشكاليه الكبرى بالنسبه للمغرب انه حقق يعني كثير من الانجازات منذ عقدين من الاصلاحات، كنسميها انا الاصلاحات الكبرى. انجازات مهمه جدا في كثير من القضايا، ولكن رغم ذلك انه بعض الانجازات خلقت لنا واقع جديد، بحال دابا مثلا محاربه الفقر، يعني انه وسعت من الطبقه الوسطى، ولكن الطبقه الوسطى بقى الدخل ديالها منخفض الى درجه ان بقات عندها هشاشه، رغم ان الانتظارات ديالها كبرت، لان ولا الطبقه الوسطى الانتظارات ديالها كبرت. اذا هذه اشكاليه مطروحه اساسا. حنا تنبنيو على انه يجب ان يكون النموذج التنموي المقبل مبني على دعم القدره الشرائيه والقدره كذلك ديال الطبقه الوسطى من ناحيه الانتظارات ديالها فيما يخص الجامعه، فيما يخص السكن، فيما يخص يعني النقل الى غير ذلك، اساسيه. لماذا الطبقه الوسطى؟ لان هي الحصن
الحاصن اللي تضمن لك استقرار البلاد، ولكن تضمن لك كذلك حتى على المستوى الاقتصادي واحد النوع ديال الرواج اكثر، لانه كيكون يعني انه تسوق اكثر، تكون كذلك يعني استهلاك اكثر. هذا مهمه جدا بالنسبه لنا. هذا المساله الاولى. المساله الثانيه تنقولوا بانه لا يمكن الان في اطار يعني البنيه الديموغرافيه ديال المغرب اننا نتعاملوا مع قضايا الشباب بنفس يعني المقاربه اللي كانت من قبل. يعني انه قضايا الشباب لانهم هي القاعده الكبيره جدا، اشكاليات ديال التكوين ديالهم، اشكاليات ديال يعني انه الوساطه اللي كتوصل انه تشغلهم، وكذلك حتى مساله ديال الشغل والتشغيل. هاد الامور هذه فشلنا فيها يعني ربما ب 50% منذ عقدين من التعامل مع قضايا التشغيل وقضايا الشباب. آن الأوان تنقول في حزب الاستقلال لسن سياسة شبابية جديدة اللي هي كتكون مرتكزة على ماذا؟ كتكون مرتكزة على واحد المرونة كبيرة جدا في التعامل مع التكوين، كذلك واحد المرونة كبيرة جدا في العلاقة ما بين التكوين وما بين المقاولة، كذلك الاستثمار الكبير في القطاعات اللي هي مشغلة. الآن إلا شفتي مثلا قانون المالية، أكثر من التحفيزات اللي كنعطوها الصناعة ليست مشغله بشكل كبير جدا، رغم انها مهمه بالنسبه للاقتصاد الوطني. نعم. في الفلاحه ليست مشغله بالنسبه للشباب ديال الحواضر بشكل كبير جدا. انا الاوان اننا نشوفوا قطاعات اللي هي مشغله بشكل كبير جدا، مثلا قطاع الخدمات، قطاع التجاره، قطاع السياحه الى غير ذلك. لا تجد مثلا في القانون ديال الماليه اي تعامل مع هذه القضايا. القضايا خلينا هكذاك، يعني انه ما كاينش يعني مثلا الا مشيتي مثلا التحفيزات الاقتصاديه التي تعطى للصناعه كبيره، توصل 3 مليار، الفلاحه مع التنميه القرويه 16 مليار درهم، ولكن قطاع الخدمات وقطاع السياحه وقطاع البناء الى غير ذلك ليست هناك يعني تشجيعات وتحفيزات باش يمكن لنا اننا نمشيو للقطاعات اللي هي مشغله واللي هي كذلك انها تعطينا. اذا يجب العمل على العرض ويجب العمل على الطلب، ولكن بطريقة ذكية وبطريقة مشاركة الشباب في هذه القضايا هذو. إذا هذه المسألة، ولكن تنقولوا راه إلا ما بدلناش هذا المفهوم ديال الحكمة اللي كنتعاملوا به، الحكمة ديال الشأن التنموي على المستوى المحلي ولا على المستوى يعني الجهوي، إلا ما كانتش عندنا الجهة اللي هي قوية وعندها المواصفات ديال انه تتعامل مع قضايا التنميه بواحد الشكل اللي هو فعال، وغادي نعطيوها يعني جميع التحفيزات، ولكن كذلك ما تكونش مسيسه بشكل كبير جدا. ولا عندنا جماعات، ماشي هذه الجماعات اللي عندنا تقريبا 1000 ولا 1100 غير قابله للحياه موجوده، ولكن راه ما كاينش شي حاجه اللي كدير على المستوى التنموي. يجب ان نعيد الامور. متدخلين شكون هما في المساله التنمويه، كذلك انه يجب ان تكون لهم الوسائل، وانذاك يمكن محاسبتهم على النتائج، وبغينا انه تكون مشاركه ديال المواطنين اللي مباشره. هذا نقدروا نعتبروه برنامج انتخابي ديال حزب الاستقلال، ولا يمكن يكون هو ركيزه على انه باين هذا برنامج. طيب الان هو برنامج وتصور كذلك، هذه منهاج يعني نموذج يا سيدي، يا ريت غير منهاج هذا اللي العمل هذا الشيء تنزل هذه، لان هذه فيها بعض الامور ايجابيه. الان كذلك كخبير اقتصادي نبغيو ندويو شويه على الاقتصاد الوطني اليوم، اللي تعرف واحد الركود غير مفهوم، واحد الانتظاريه غير مفهومه. اللي دويتي معاه تيقول لك تنتسناو شويه توضح الرؤيه. كلشي كيتسنى، شنو كيتسناو هاد الناس؟ انا تنظن هذا الا كان هناك عدم وضوح في الرؤيه يجب الحكومه ان توضح الرؤيه. هذه مساله. وشنو الحكومه غتجي للتلفازه تقول لهم الرؤيه واضحه يلا المستثمرين؟ لا هو دابا انا تنظن هناك المستثمرين كاين انتظاريه غير مفهومه. المستثمرين تيقول لك تنتظروا، وهذه الانتظاريه تولدت مع يعني 2016 والبلوكاج الى غير ذلك كله ينتظر. وحنا في 2019 ولكن انا تنظن انه كان من الواجب على الحكومه انها اذا التكلفه كانت كبيره. هذه احنا وصلنا ل 2019 وباقي الناس كتنتظر. كبيره جدا، ولكن انا تنظن انه هذه المساله يعني على الحكومه راه كاين اقتصاديين، كاين يعني انه المستثمرين والمقاولات الى غير ذلك يجب العمل معهم. اولا اشنا هي الامور، لان واحد القضيه راه النفسيه في الاقتصاد مهمه جدا. الا كان واحد ما عندوش اطمئنان ولا ما عندوش ثقه ولا ما عارفش شنو هو فين غادي البلاد ولا شنو هي القطاعات اللي الى غير ذلك، ما كيمكنلوش انه يستثمر. ولكن هذه مساله يجب التعامل معها. راه كاين واحد الكتاب ابيض اللي وضعته يعني سي جو ام، يمكن لهم انهم يتعاملوا في هذا الاطار هذا. ما هي السبل لارجاع الثقه؟ انا تنظن ما هي السبل اللي عطاء واحد الدفعه قويه بالنسبه للاقتصاد الوطني، وما هي المعيقات اللي موجوده. وكاينه معيقات اللي ربما انها سياسيه، ان الحكومه ما عطاش تصور معين، لانه هذا التصور كيفاش داير؟ ماشي تصور انه ما هي القطاعات الاولويه.
اللي عندها اولويه بالنسبه للحكومه، ولكن في صراع وفي في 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 في, في التنسيق مع المقاولين الى غير ذلك. ما هي يعني الاجراءات اللي اتخذتها باش يمكن لها انها تحسن من مناخ الاعمال؟ فاش تتكلم على الحكومه تيقول لك يعني انه احنا في دوين بيزنس تقدمنا، ولكن على ارض الواقع تلقى بانه عدم الثقه وكل شيء كيتسنى. هذه الانتظاريه يجب التعامل معها، ويجب التعامل معها في اطار واحد الحوار اللي هو يعني ينخرط فيه الجميع، باش يمكن لنا اننا نمروا الى فتره انه المستثمرين تكون عندهم يعني انه القدره والقوه. الاستثمارات الاجنبيه راه ماشي سقطت يعني بشكل كبير جدا، مازال كاينه، ولكن الاستثمار الوطني والمستثمر الوطني هو اللي عنده هذا الخوف وعنده عدم الثقه. هذا عدم الثقه خصنا نعرفوا منين جات، وكاينه امور يمكن نتكلم معها يعني نتكلموا عليها اللي الحكومه خصها ديرها في هذا الاطار. كاينه واحد المساله مثلا وزير الماليه نسميوه الجديد، لان يلا منين كان جا كان دار واحد التصريح اللي خصنا نتوقفوا عليه. قال بانه المقاولات اللي كيسالوا التيفيا غنأديو لهم، وخصت الحكومه 40 مليار ديال الدرهم ومبلغ كبير، يعني الى دخل في الدوره الاقتصاديه غيحركها. وقال كذلك بانه على المؤسسات العموميه تكون نموذج في لي ديلي دو بايمون، انها تخلص المقاولات اللي تيخدموا معها. هادو جوج رسائل كانوا مهمه تجاه خاصه المقاولات المتوسطه والصغيره، وهذا التصريح دار هذه 3 شهور، وكان من المنتظر، واقتصاديين بزاف قالوا ودي هذا التصريح في رساله اللي بعث واحد الاطمئنان والثقه باش تعاود تحرك القضيه. ولكن 3 شهور دازت ما تحرك حتى حاجه. لا 3 شهور. انا اولا المساله اللي كاينه وهو انه هذه العمليه هذه خصها تتم بعدا. راه مازال ما عندناش يعني مؤشرات بانه العمليه كلها 40 مليار تصرفت للمقاولات، وانا تنظن ليست هناك قدره للخزينه بان تصرفها في 3 شهور. لا غدوز على الابناك، عن طريق الابناك، غدوز على طريق الابناك وتاخذ واحد الوقت الى غير ذلك باش يمكن لها تعطي الدوره الاقتصاديه. ولكن المساله الاخرى اللي خصنا نقولوا وهو يجب تحرير الطاقات، لانه بقينا خايفين يعني ما بين نتردد ما بين التوازنات الماكرو اقتصاديه، ما بغيناش انه نوصلوا انه واحد النوع ديال العجز في الميزانيه اللي يوصل 4 ولا 4.5%، وفي نفس الوقت انه يعني هناك يعني بعض الامور اللي واقعه بالنسبه للمقاولات ما حاولناش نتعاملوا معها، بحال هذه المساله ديال التي في وبحال المسائل الاخرى اللي انه لي ديلي دو بايمون الى غير ذلك. انا تنظن انه يجب على الحكومه انه تقول حنا يمكن لنا انه نوصلوا الى 4% من العجز، ولكن الا كان غادي يعطينا واحد الدفعه كبيره بالنسبه للاقتصاد الوطني ماشي مشكله هذه المساله. لا ما بين 3 ونص ولا 3 إلى 4 راه ماشي مشكله الا كانت غادي تعطي مولو الاقتصاد الوطني في الازمات، في عز الازمات في 2008 اشنو عملت الحكومه ديال عباس الفاسي؟ وهو ان استثمرت اكثر في هذاك الوقت، يعني هذاك الاستثمار اكثر هو اللي عطانا باننا تعدينا الازمه بدون انه تكون خسائر كبيره جدا اللي كانت بالنسبه في الاقتصاد العالمي. يجب الان انه نوصلوا لهذه المساله، ناخذوا اجراءات جريئه بالنسبه للبايمون، ناخذوا اجراءات جريئه بالنسبه للتي في، ناخذوا اجراءات جريئه بالنسبه للمساعده على التصدير، ناخذوا اجراءات جريئه بالنسبه للمساهمه يعني في اعطاء ديناميه جديده للقطاعات المشغله مثل السياحه ومثل التجاره الى غير ذلك. هذه الاجراءات الجريئه وهذه المساعدات اللي غادي نعطيو بالنسبه للمقاولات غادي يكون عندها مردوديه اكبر، غتكون عندها مردوديه من بعد. ولكن يجب ان لا نخاف يعني كثيرا من هذه الاشكاليه ديال انه ربما ان تنفلت الامور بالنسبه بين ايدينا. يمكن لنا اننا نوزنوها في واحد الاطار ديال عامين 2 أو 3 سنوات ونعطيو ديناميه ونبينوا للمقاولات بانه يمكن لهم انهم يكونوا اكثر جرأه. طيب من بين هذه القطاعات المشغله وذكرتي قطاع السياحه مثلا، وحتى منين تكلمتي قبيله قلتي بانه يمكن يكون هو اكثر خلقا لمناصب الشغل من الصناعه ومن الفلاحه. انت كنتي وزير السياحه واليوم خبير اقتصادي، في هذه القبعتين كيفاش يمكن لك دير تقييم الوضع السياحي اليوم؟ هو انا فاش مشيت في 2016 خليت الامور كلها موضوعه باش يمكن انه تعطى الانطلاقه في برامج مهيكله كبيره جدا. مثلا برنامج ديال التنميه القرويه اللي كنا سميناه قريتي، وهذا يعني انه استثمار كبير جدا
كتكون فيه الدوله هي اللي مساهمه اكثر لخلق منتوج يعني قروي، وخلق كذلك ديناميه على المستوى العالم القروي اللي تتعطيك واحد التنويع ديال مصادر الدخل بالنسبه على المستوى القروي، ولكن كتعطيك سياحه قرويه مهمه جدا مرتكزه على الرياضه، مرتكزه على يعني المؤهلات اللي موجوده في المناطق كلها. وكان فقط يعني 100 مليون ديال الدرهم يمكن لنا نعطيو يعني انه دفعه قويه جدا بالنسبه لي. كان كذلك برنامج مهيكل اللي سمينا مدينتي، 32 مدينه انه تعاد التثمين ديالها على المستوى السياحي باش يمكن لها ان نخلقوا فيها واحد الرواج اقتصادي مهم جدا وقيمه مضافه. راه كاين هذا انخرط في واحد الديناميه اللي كانت بدات تحت يعني انه اللي بدات يعني بعض المدن، وهذا خصو كذلك يعطي ديناميه اكبر بالنسبه. وكنا كذلك انه وضعنا يعني ما نسميه بالماركات للمجالات السياحيه المغربيه. خلقنا واحد 12 مجال سياحي مغربي، وهادو 8 المجالات السياحيه مغربيه، وقلنا هذه المجالات السياحيه كل وحده غنعطيوها البراند ديالها، نعطيوها يعني الماركه ديالها، العلامه ديالها باش يمكن لها انها تسوق في اسواق وتكون عندها منتوجات الى غير ذلك. وكان هذا موجود يعني في هذا الاطار هذا. وكذلك كانت استراتيجيه مهمه بالنسبه للطيران، كيفاش نعملوا، كيفيه التسويق الى غيره، كل شيء كان موجود. انا تنظن انه الان يعني بعد 3 سنوات مازال ما شفناش هذه الامور، يعني انها طيب دابا هادو برامج قلتي يعني منين غادرتي في 2016 كانوا موجودين مصاوبين مقادين، هذه دازت 3 سنين ما شفنا فيها والو. ايوا اذا حنا هذا كيتاكد مره اخرى، وهذا الشيء هو المشكله المغرب 60 عام هذه. الوزير اللي جا كيمسح وكيبدا من جديد، وحنا 60 عام باقينا كنبداو، حنا نبقاو في السياحه باقيين كنبداو حتى لامتى؟ انا تنظن انه من المؤسف اننا يعني انه هذه الامور هذه انه واحد القضيه. انا من نهار جيت فاش كنت اول مره خديت الوزاره شفت كل ما عمله من سبقي سي رزناقي وقلت هذا ما سأطبقه. انا خدمت على هذاك الشيء اللي كنعمل، وحتى من بعد يعني سنتين ولا 3 عاد بديت انا كندخل الامور. تنقول خصنا دائما نمشيو في الاستمراريه وفي التوجهات العامه وخصوصا انه هناك رؤيه استراتيجيه اللي تعملات وتم توقيعها امام صاحب اليوم الاستاذ حداد، اليوم شنو المخرج باش نوصلوا لواحد السياسه ناجعه والحلم ديال 20 مليون سائح نوصلوا ليه، والمغرب عنده كل الامكانيات اننا نوصلوا ليه؟ لا هو واحد القضيه نوصلوا غير 15 ونوصلوا غير 16 ماشي مشكله، وتكون عندنا نوعيه وتكون يعني نوعيه ماشي تكون مثلا انه لانه انا اللي خايف منه الان انه الارقام اللي كاينه يعني ربما انه تنجيبوا واحد النوعيه اللي اقل من هذيك اللي كانت. اذا المردوديه والقيمه ديالها راه ماشي كبيره جدا. راه حتى لا سمحتي لي استاذ، تونس في واحد الوقت كانوا فايتيننا من حيث العدد، ولكن من حيث المداخيل المغرب اكثر منهم. هذه النوعيه خصنا ما نوصلوش لهذه القضيه، خصنا بجوج، خصنا ما نوصل. لا هو واحد القضيه، حنا كنا في المغرب التوجه الاستراتيجي اللي كاين وهو 20% غادي يكون يعني انه مروج الرحلات اللي تسموا لي تور اوبيراتور، و80% تيكون يعني سياحه فرديه ثقافيه الى غير ذلك فيها قيمه مضافه كبيره جدا. هذا هو التوجه. خصنا نبقاو غاديين في التوجه هذا. لا اليوم كثار عندنا 20%، اليوم عندنا اكثر من هذا. وصلنا انه تعاملنا مع مروج الرحلات اللي كيجيبوا لنا يعني شرائح اللي هي لا تنفق. غير البارح كنت في كورنيش الدار البيضاء وشفت واحد الكار ديال السياح هبطوا مباشره جلسوا في الكراسي اللي مقابلين مع البحر، وكلهم جبدوا من السيكان كاسكروت وامام المقاهي والمطاعم. فبالتالي شكون هذا السائح اللي يخلق؟ ماشي هذا اللي يخلق لي الرواج. لا يجب تبخيس الوجهه، هذا هو اللي كاين. وهذا كان يعني توجه استراتيجي للمغرب منذ سنوات، منذ 2001 2002 قلنا بانه ما يمكنناش ان نبخسوا يعني انه المساله العدد بغينا نوصلوا 20 مليون ما خصناش نوصلوا لها على حساب النوعيه وعلى حساب الجوده الى غير ذلك. طيب استاذ، عطيتينا قبيله تصور باش نوصلوا لاستحقاق 2021 وحنا عدنا الثقه للمواطن باش تكون انتخابات ان شاء الله توصل لنا واحد النخبه في المستوى. اليوم شنو في كلمات نقدروا نقولوا باش الاقتصاد المغربي يعاود يسترجع الديناميكيه ديالو؟ انا تنظن باش يمكن لنا انه الاقتصاد الوطني يعاود الديناميكيه ديالو لازم انه نشوفوا ما هي محركات الاقتصاد الوطني. كاينه محركات اساسيه خصنا نشتغلوا عليها، وهذه المحركات الاساسيه هي الفلاحه وما يعني والقيمه المضافه ديالها. كاين هي الصناعه ويعني خصوصا القيمه التصديريه ديال الصناعه ديال المغرب،
والسياحة مثلا، لأنه مهمة جدا بالنسبة للاقتصاد الوطني، وما نسميه بالمهن العالمية للمغرب. هادو أساسية كلها مهمة باش يمكن لنا نعطيو دفعة كبيرة جدا. اللي أساسي في هادو ما خصناش نركزوا فقط على قطاع الصناعة وقطاع الفلاحة والصناعة، لأنه الآن تركزوا عليه مهم جدا، ولكن يجب أن نركز على قطاعات أخرى اللي غتعطينا، لأنه بقى لنا الآن مثلا واحد 2 ولا 3% ديال النمو ما يمكن ليناش نجيبوها فقط من الفلاحه ومن الصناعه. الفلاحه لانه تعتمد على المناخ، والصناعه انا تنظن عطات ما يمكن انه تعطي بالنسبه للدعم اللي كنعطيوه، لان خصنا نشوفوا التكلفه ديال الدعم بالنسبه للصناعه. ولكن كاينه قطاعات اخرى يجب دعمها بشكل كبير جدا، دعم القوه التصديريه ديالها، دعم القدره ديال التنافس ديالها. انا تنظن هذه مساله وعملنا لها احنا عمليه حسابيه لا تكلف الا تقريبا واحد 8 الى 10 المليار ديال الدرهم لدعم كثير من هذه القطاعات هذه، باش يمكن لها انها تبوء يعني واحد الصداره وتعطي كذلك الثقه. لانه الاساس راه ماشي فقط يعني انه المقاولات الكبرى، المقاولات المتوسطه 95% من النسيج الاقتصادي خصنا لابد انه نديروه. ولكن كذلك الاعتماد على الجهويه وعلى المخطط. الا شفتي دابا المخططات ديال الجهات اللي كاينه، يعني ماشي مخططات، هذه فقط يعني احلام اللي موجوده، غادي نديروا هذه وغنديروا هذه باوربوينت وجايبين يعني انه، ولكن لا ما كاينش تصور. يجب ان يكون حنا نقولها كاين اللي عطاوها المكاتب الدراسات كاع حطت لهم داك الشيء غير قالها السي نزار بركه. كنا في بني ملال قال لك سيدي راه خصنا تصور حول ما هي الامكانيات ديال الجهه، ما هي المؤهلات ديالها، ما هي القدرات ديالها على انتاج القيمه المضافه. القيمه المضافه اللي خاصنا الان بالنسبه للاقتصاد الوطني خصها تجي من الجهات، ولكن ما غتجي من الجهات في اطار واحد التصور اللي هو يعطينا يعني انه ما هي مثلا بحال دابا الا خديتي بني ملال الخنيفره، بني ملال الخنيفره عندها مؤهلات فلاحيه وعندها مؤهلات معدنيه وعندها مؤهلات سياحيه. هادو هما اللي خصنا نعملوا عليهم، وهذا هو الاستثمار فين خصو يكون، والمساعدات اللي غادي تكون في هذا الاطار هذا، مع ربطها يعني بالدار البيضاء وربطها بالجديده كما هو يعني بالحال. اذا هادو امور اساسيه خصنا نعملوا عليها ونعملوا لها في اطار تصور ديال الجهات. الجهويه المتقدمه راه ماشي فقط انه دير واحد المشروع هنا ودير واحد المشروع واحد الجماعه لان عندك معها علاقات سياسيه ولا علاقات حزبيه، راه ماشي ديال الجهه. طيب استاذ الحسن حداد، تجاوزنا شويه الوقت ديال البرنامج، تنشكرك على هذا الحوار الشيق والى فرصه قادمه ان شاء الله. شكرا جزيلا على الدعوه الكريمه.